ما شاء الله، تمتعنا وتلذذنا اليوم بالسمكة في هذا البرد القارس حتى لا نشعر الآن بالبرودة أصلا. أنا أكلت السمكة حتى رأسها، نعم حتى رأسها. وأنا أيضا أكلت السمكة حتى رأسها. انظر حتى رأسي مثلهما تماما، وأنا أكلت السمكة حتى رأسها. عفوا حضرتك الآن لقد قلت أكلت السمكة حتى رأسها، هل أنت مصيب؟ نعم، بحسبان أن حتى حرف عطف. حرف عطف؟ كيف هذا؟ أي أكلت السمكة رأسها. أكلت فاعل، السمكة مفعول به منصوب بالفتح، حتى حرف عطف، رأس معطوف منصوب بالفتح أيضا. هذا كلام لا غبار عليه. إذا فأنت المخطئ يا سيدي. أختي؟ أنا أختي؟ لا يا عزيزي، أنا حقا قلت أكلت السمكة حتى أختي، حتى حفجة، أي أكلت السمكة إلى رأسها، إلى حفجة، حتى حفجة قبل قليل حتى كان حفعا. إذا فأنت المخطئ يا سيدي. لماذا يا سيدي؟ لأنك قلت أكلت السمكة حتى رأسها. لا تغضب يا عزيزي، لا تغضب، فإنني حقا أكلت السمكة حتى رأسها، ولكنني لم أخطئ. أتدري لماذا؟ لأنني احتسبت حتى حرفا مما يعطف جملة على جملة. والله أنا فقدت وعي، كلكم محقون فافعلوا كما تشاءون.